طيب هنكمل كلامنا عن السبع محاور الرئيسيين اللي موجودين في شابتر 3. اتكلمنا عن المحور الاولاني زي ما احنا شايفين في السلايد اللي قدامنا عن الاستراكشر، ودي ال10 نقاط اللي هم موجودين تحتها عشان اعمل effective quality improvement program structure. هنتكلم بقى دلوقتي على المحور الثاني اللي هو البرفورمانس امبروفمنت بلان. وكده يبقى احنا حطينا اول حاجه اساس اللي هو الاستراكشر، وتاني حاجه هنبدا نتكلم على البلانز اللي ممكن نستخدمها علشان نحقق الجوده بتاعتنا داخل المؤسسه. البلان دي هي خطه الناس كلها بتمشي عليها، written plan and generally describe and govern their operation. البلان دي الحاجات اللي هي محطوطه داخلها مكتوبه، تمام، وهي اللي هتسوق او هتسيطر على الاوبريشنز او العمليات الصغيره اللي احنا هنبدا نشتغلها. انا بشتغل على اساس ايه؟ على اساس خطه. طيب ايه هي الخطط اللي موجوده اللي ممكن انفذها عشان احقق جوده؟ يعني 4 برامج رئيسيين. ال4 برامج دول اللي هم الكواليتي مانجمنت، اليوتيلايزيشن مانجمنت، الريسك مانجمنت، والبيشنت سيفتي مانجمنت. دول ال4 بروجرامز مهمين جدا علشان خاطر احقق جوده عندي في المستشفى. احنا هنتكلم في شابتر 3 ده هنا عن ال3 محاور الاولانيه اللي هو الكواليتي مانجمنت واليوتيلايزيشن مانجمنت والريسك مانجمنت، وهنسيب البيشنت سيفتي مانجمنت البروجرام بتاعها هنتكلم عليه لما نتكلم في السلسله بتاعت شابتر 5. طيب دلوقتي يبقى انا عندي حاجتين مهمين في البلان، انها تبقى مكتوبه وانها محطوط فيها كل حاجه هبدا اعملها داخلها اللي هي الاوبريشنز، والحاجه الثانيه الرول بتاع البروفيشنال بتاع كل بلان. يعني الكواليتي بلان بروفيشنال شغلته ايه وبيعمل ايه وبيمانج ازاي، اليوتيلايزيشن بروفيشنال بيعمل ايه، الريسك مانجر او البروفيشنال شغلته بيعمل ايه. دي الحاجات اللي احنا هنبدا نعرفها في اللي هو الايه بيرفورمانس امبروفمنت بلان. طيب بعد كده الخطوه الثالثه او المحور الثالث اللي انا محتاجه علشان احقق جوده عندي في المستشفى بعد الاستراكشر والبلان، ان يكون عندي اعمل امبلمنتيشن، ابدا اطبق الخطه بتاعتي على الاستراكشر اللي موجود علشان ابدا اطلع نتائج. ايه الامبلمنتيشن؟ تطبيق، صح؟ طيب الامبلمنتيشن ده وضعه ايه؟ الامبلمنتيشن يا جماعه علشان نفهمه هو عباره عن حاجات بسيطه جدا. ازاي اطبق الجوده عندي؟ عاملين فقط لا غير، لا ثالث له. العامل الاولاني علشان اعمل امبلمنتيشن ان انا يكون عندي حاجه اسمها ميجرمنت. يعني ايه ميجرمنت؟ ان انا اقيس، يعني ما اشتغلش كده اي كلام، لا، اللي اعمله اقيسه واطلع منه داتا، والمعلومات دي ابدا ابني عليها حاجات كتيره جدا. هنتكلم عن الميجرمنت برضو عناوينها مفصله شويه، لكن ده الجزء الاولاني في الامبلمنتيشن، ان انا اقيس، اعمل ميجر. طيب والجزئيه الثانيه اللي انا لازم اعرفها ان لازم اعمل مونيتورنج. يبقى انا عندي عاملين مهمين جدا عشان اعمل امبلمنتيشن لاي برنامج جوده في مؤسسه طبيه. اول حاجه الميجرمنت، وتاني حاجه المونيتورنج. خليني اقول حاجات بسيطه هنتكلم عنها في الميجرمنت والمونيتورنج. فنبدا بالميجرمنت الاول. بالنسبه للميجرمنت هيكون عندي حوالي 7 نقط هنحاول ان احنا نغطيهم في الشابتر ده. اول حاجه ان انا لازم يكون عندي definition of terms، و2 type of measure، 3 indicator، 4 balanced scorecard، 5 evidence based practice، 6 clinical guideline، و7 clinical pathway. الحاجات دي حاجات بتساعدني اني اقيس الداتا. طب عشان ابدا افهم الميجرمنت لازم اعرف ال7 نقاط دول. هقول هنتس عن كل نقطه فيهم بسرعه كده وبعد كده نتكلم عليهم بالتفصيل. اول حاجه الديفينيشن تيرمز، لازم تكون عندي مفاهيم معينه في دماغي بخصوص الميجرمنت. ايه هو تعريف الميجرمنت؟ ايه الستاندرد؟ ايه الجايد لاين؟ وايه الانديكيتور؟ الحاجات دي كلها لازم افهمها بالتفصيل علشان خاطر اعرف اعمل عمليه قياس للداتا في المستشفى. بعد كده لازم اعرف نوع الميجر اللي انا هقيسه ايه. فانا عندي 3 انواع. ميجر بيقيس ستراكشر اللي هي الاساسيات والبنيات التحتيه، ميجر بيقيس البروسيس الحاجات اللي احنا بنعملها، وميجر بتقيس الاوتكم، وهو ده اللي احنا عايزين نعمله اصلا. ستراكشر
تؤدي الى بروسيس تؤدي الى اوتكم، وانا عايز اوتكم كويس، يبقى انا لازم افهم المفاهيم دي. النقطه الثالثه الانديكيتورز. طيب هنتكلم في ايه عن الانديكيتورز؟ ان شاء الله نتكلم عن السلكشن اند ديفلوبمنت، ازاي انا اختار انديكيتور واشمعنى اخترت الانديكيتور ده وعلى اساس ايه. هنتكلم شويه عن التريجر والبنش ماركينج، وانا اوريدي اتكلمت عليهم في شابتر 4 في جانيت براون، ممكن ابقى احط اللينك بتاعها لما يجي وقتها، ولو محتاجه شرح بسرعه كده هنشرحه مفيش مشكله. طيب النقطة الرابعة اللي لازم أعرفها في الميجرمنت اللي هو البالانس سكور كارد والداشبورد ووظيفتهم إيه. طبعا يعني البالانس سكور كارد دي بتبقى عبارة عن لوحة تلفزيونية أو لوحة بورد، وفيها الميشن والفيجن بتاعة المستشفى، وبعدين بنكتب فيها الأوبجكتيفز والميجرز والتارجت والإنيشيتيفز. هنتكلم عن الحاجات دي كلها وعن وظائفها، لكن بصفة عامة هي حاجة بتقول لي وضع المستشفى ايه بالنسبة لتحقيق الهدف بتاعها. تاني حاجة الداشبورد، وده برضو من اللوحات اللي بتتحط داخل المؤسسة او المستشفى في اي مكان مهم علشان الناس تعرف ان هو ده بيعبر عن اداء المستشفى. الميجرز اللي انا خدتها لازم احطها قدام الناس، النتائج بتاعتها يعني، وخاصة اذا كانت ميجرز من النوع اللي هو كريتيكال او مهم بالنسبه لي يعني، لكن هنتكلم عليهم بتفصيل اكثر ان شاء الله. طيب الثلاث نقط اللي فاضلين اللي هو 5 و6 و7 evidence based practice وكلينيكال جايد لاين والكلينيكال باث واي، هي طرق بستخدمها او بخلي البراكتيشنر يستخدمها علشان خاطر ما يفكرش كتير، يعني اسهل له انه يعمل ديسيجن ميكنج. الحاله دي تدلها كذا، والحاله دي تعمل فيها كذا، والحاله دي تعمل فيها كذا، على اساس ايه والكلام ده جه منين وانبسط منين هنبقى نتكلم عنه. لكن الثلاث حاجات دول بيتكلموا على اننا نقلل الفاريشنز داخل المستشفى، وبالتالي الميجرمنت يكون يعني ايه كونسيستنت او يكون ايه واحد، بحيث ان احنا نحقق حاجه اسمها ريلايبيليتي، واحنا اتكلمنا الكلام ده قبل كده في شابتر 4 وشابتر 1. يبقى السبع حاجات دول هم اللي بيقيموا الميجرمنت بتاع المستشفى. انا بعمل ميجرمنت ليه؟ علشان ده احد الاضلاع اللي هتحقق لي الامبلمنتيشن. امال الضلع الثاني ايه؟ الضلع الثاني اللي هو المونيتورنج. فخلينا نبص على المونيتورنج دلوقتي. انا عندي في المونيتورنج في 14 نقطة محتاج اعمل لهم مراقبة داخل المستشفى. الجهات اللي انا هراقب فيها شغل الجودة لازم اكون عارفها هي فين. النقاط اللي انا هراقبها او كاميرات المراقبة اللي انا هحطها دي لازم بعد ما اراقبها اعمل عليها ريفيو. يبقى لما تسمع كلمة ريفيو او مونيتورنج هي يعني انت بتحط كاميرا وتبص على الحاجات المهمة اللي موجودة في المستشفى. طبعا انا عملت ميجرمنت صح؟ طيب المونيتورنج بقى هعمله فين؟ خليني اقول ال 14 نقطة دول بدل ما نقراهم هنقولهم واحدة واحدة بسرعة كده. اول حاجة الاورجانيزيشن ريفيو بروسيس. انا محتاج احط كاميرا مراقبة على جميع الاقسام اللي موجودة عندي المهمة والحيوية، علشان ابقى بصفة عامة اعرف الاداء بتاع المستشفى كلها او الاورجانيزيشن. يبقى انا بحط كاميرات رئيسية على الاورجانيزيشن ريفيو بروسيس. تمام. النقطة الثانية هبص على ايه بقى؟ انا ممكن احط كاميرا على بروسيسز معينة، حاجات يعني ايه بالتحديد، مش الاداء الاسم كله، لا اداء بروسيسز بتيجي منها مشاكل. طيب اعرفها منين؟ عندي 3 انواع من المشاكل. مشاكل بتجيلي لارج فوليوم، حجمها كبير. في ناس كتيره بتشتكي انها مثلا ايه بتقعد ساعه على ما تخش للدكتور في العياده، وناس كتيره بتشتكي، يبقى ده لارج فوليوم. يبقى انا لازم ابص على البروسيس ده. وممكن تكون بروبلم برون، يعني حاجات ممكن انها تسبب مشاكل للعيان او كومبليكيشن العيان انا في غنى عنها. يبقى اي حاجه لها بروبلم برون برضو لازم ابص على البروسيس بتاعها بصفه خاصه. او اني place patient at serious risk، لو انا هحط البيشنت في وضع خطوره يبقى البروسيس ده لازم يكون تحت المنظار. طيب النقطه الثالثه اللي لازم احط عليها المونيتور operative and procedure. ليه الاوبريشن بالذات او العمليات والحاجه اللي انا هعمل فيها بروسيدر لازم احط عليها مونيتور؟ لانها حاجه حيويه، حاجه فاصله. انت واحد بيخش يعمل عمليه دي، يعني هنفتح بطنه، هنفتح ايده، ممكن يحصل انفكشن، يحصل مشكله، صحيح انا عايز اعالجه، لكنه
العيان اثناء العمليه بيتعرض الى خطوره شديده جدا، يبقى انا لازم احط عيني على العمليات او اي حاجه لها علاقه ببروسيدر. على فكره يا جماعه البروسيدر اي حاجه تتعمل في البيشنت هتجرحه وكلام من ده، لكن بره العمليات. ادي مثال: ابسس فتحته بره العمليات، طهاره عملتها بره العمليات، خلع كتف رديته، يبقى البروسيدر حاجه تتعمل بره العمليات. الاوبريشن ده هياخد بقى تخدير ومش عارف ايه وكلام من ده. النقطه الرابعه ميديكيشن مانجمنت ريفيو. يا جماعه احنا اصلا بنعتمد بنسبه 90% على دراجز بنديها للمستشفى، سواء كانت امبولات او كانت حبوب. طيب انا بقى الحبوب دي يعني مختلفه، في حاجات فيها خطره وفي حاجات فيها مش خطره، لكن انا وارد ان ادي بالخطا، ادي العيان ادي له حاجه سواء جرعه مختلفه او دراج خطا، فممكن يؤدي ان العيان يخش في ريسك. يبقى انا لازم احط كاميرا على الادويه. النقطة الخامسة، ودي حاجة من الحاجات الأساسية اللي بتحصل في أي مستشفى، خاصة في المستشفيات اللي هي بتستقبل حوادث أو بتشتغل 24 ساعة حوادث. المستشفيات دي من الحاجات الأساسية اللي بتعملها إنها بتنقل دم، فبتسحب عينات وعندها بنك دم وبتبدأ تنقل الدم. طبعا الدم بينقذ مرضى كتيرة جدا يا جماعة، ومن الحاجات المهمة جدا، لكن أنت اديت دم لازم تعرف إنه حاجة مش طبيعية، حاجة ممكن تؤدي الى سلسله من الخطورات على المريض، بقى العيان يخف من الاوبريشن وممكن يحصل له مصيبه من نقل الدم. يبقى انا لازم اشيك وعندي منظار او كاميرا على الدم وكيفيه نقله واتاكد من حاجات معينه وهنتكلم عليها بالتفصيل. النقطه السادسه اللي هي المورتاليتي ريفيو. اي عيان بيموت عندي لازم اعرف هو مات ليه. مات موته عاديه، تمام، عملنا اللي علينا، تمام. الخطأ من عندي، لا تعالى بقى انا عايز اعمل ريفيو للكلام. طيب ايه من الكاميرات كمان موجود عندي؟ سبيسيفيك ديبارتمنت ريفيو. كل ديبارتمنت لوحده بقى ممكن احد فيه حاجات معينه تجي لي احط عليها كاميرات حسب مزاجي انا. يعني مثلا ايه الاو ار ممكن يبقى العامل المهم اللي فيها النظافه، صح؟ يبقى انا عمليه الانفكشن كنترول مهمه جدا، وكمان البيشنت سيفتي، يبقى انا لازم احط ايه؟ كاميرات مراقبه هناك، انديكيتورز يعني. طيب النقطه الثامنه يوتيلايزيشن مانجمنت ريفيو. ده برنامج كامل بقى ازاي استخدم الريسورسز بتاعتي واستخدمها في ايه، والاوفر يوتيلايزيشن والاندر يوتيلايزيشن والمس يوتيلايزيشن. هنتكلم عن الكلام ده والمفاهيم دي كلها في وقته. البرنامج الثالث او المونيتور الثالث، لازم احط مونيتور او كاميرا على الريسك مانجمنت ريفيو. ازاي بتعامل مع الحالات الخطره وطرق تجنبها او اني اقللها او اعمل لها بريفنشن او حتى احولها. دي من الحاجات اللي احنا هنتكلم عليها. 10 ميديكال ريكورد ريفيو. طبعا يعني الفايلات يا جماعه بعد ما تخلص ده ذهب، معلومات قيمه جدا، وفي بيتكلم عن ايه اللي حصل للمريض من الاول للاخر، وتقدر تقيم منها طبيب وتقدر تقيم منها نيرس وتقدر تقيم منها بروسيس وبروسيدر وكل حاجه. يبقى دي من الحاجات المهمه جدا لازم اعمل لها ريفيو واحط فيها كاميرا. عندي كمان الفيزيشن مونيتور، لازم ابص على اداء الاطباء وعشان اقيمهم تاني، ولازم ابص على اداء النيرس وبتعمل ايه وماشيه مع البوليسي والبروسيدر ولا لا، كاميرا برضو. ومن الحاجات المهمه اللي لازم اعمل لها ريفيو رغم انها جايه في الاخر، البيشنت ساتسفاكشن. يعني لازم العيان بتاعي صوته يكون مسموع والشكاوي اهتم بيها وابص على الحاجات اللي هو عايزها واعمل حاجات كتيره زي سيرفي وانترفيو. واخر حاجه اني بعمل حاجه اسمها ناشونال بيرفورمانس ريفيو. في عين ممكن تبص على الاداء بتاعي اللي هو المؤسسات الكبيره زي مثلا اللي هو الميديكير والميديكيد. الشركات التامين دي بتعمل ريفيو وعندها كاميرا عشان تبص عليا وتبص على الاداء بتاعي. خلاص، يبقى هنتكلم على ال 14 نقطه دول اللي هم الكاميرات المراقبه اللي هتحقق لي الامبلمنتيشن. انا عرفت كده في الامبلمنتيشن عرفت حاجتين، المونيتورنج والميجرمنت. ان شاء الله نتكلم في المحاضره القادمه عن النقطه الرابعه اللي بتحقق الجوده اللي هو dissemination of performance improvement information.